السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم الحياة مدرسة مع أم محمد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة إن شاء الله، وتكونوا بأحسن الأحوال بإذن الله. اليوم عندنا درس في اللغة الفرنسية، عندنا قراءة ديال هاد الأصوات هادو. كما كتلاحظوا معنا عندنا هاد لي صون هادو. ديك الخطرات كنا درنا أو لا فويل أو افيك لاكسون aigu. اليوم غنديروا لا فويل أو افيك لاكسون غراف، اللي كتكتب يعني بطرق مختلفه. عندنا بزاف ديال الكتابات ديال هاد لا فويل او افيك لاكسون غراف كتكتب على هذا الشكل، ولكن عندهم نفس النطق. دونك غنشوفوا كل وحده كيفاش كتنطق. نبداو على بركه الله. اذا لا فويل او افيك لاكسون غراف كتقرا اي اي كتكون شويه طويله على لا فويل الاخرى، لا فويل اللي كتكون عندها لاكسون ايغو. دونك عندنا لو بير، لو بير الاب، لو بير. لا سيرين، لا سيرين، لا سيرين اللي هي حورية البحر، لا سيرين. لا مير، لا مير، لا mère الأم، la mère. Donc le père, la sirène, la mère. La soupière, la soupière، la soupière اللي هي الإناء ديال الحساء. اوكي، لا سوب افيك او على فان، لا سوب اللي هو الحساء، والإناء ديال الحساء الإناء اللي كنحطوا فيه الحساء كيتسمى لا سوبيير. دونك لا سوبيير. لي ليفغ الشفتين، لي ليفغ، لي ليفغ. لا فليش، لا فليش، لا فليش اللي هو السهم، لا فليش. لا فيبير، لا فيبير، لا فيبير اللي هو الأفعى. لا sorcière، لا sorcière، لا sorcière. دونك لا sorcière هي الساحرة، لا sorcière. لا planète، لا planète، لا planète. دونك لا planète اللي هو الكوكب. اوكي، دونك لا vipère، la sorcière et la planète. دابا غنمروا الحرف الثاني اللي كتكون من ا اي، ولا هو حتى هو كيتنطق على الشكل ديال النطق اللي شفنا قبل. دونك هو عندنا في النطق ديالو اي. دونك لا سيمين، لا سيمين اللي هو الاسبوع. لو درومادير اللي هو الجمل، لو درومادير. لا سيمين، لو درومادير. le lait، le lait الحليب، le lait. D'accord, donc on va passer à d'autres exemples. Le balai، le balai المكنسة، le balai. la paix السلم والسلام، la paix، la paix. la laine، la laine اللي هو الصوف، la laine. donc on a le balai، la paix, la laine. D'accord? On passe à autre chose. Donc الحرف الثالث كتكون من او اي، او اي. donc de voyelles عندنا la voyelle e et la voyelle i. donc حتى هادو كيتنطقوا اي. par exemple la reine، la reine هي الملكة، la reine. la peine، لا بين، لا بين بحال الهموم، بحال المشقة، بحال لا بين. لا نيج، لا نيج الثلج، لا نيج. دونك لا غين، لا بين، لا نيج. لا غين، لا بين، لا نيج. la baleine، la baleine، la baleine. donc la baleine هو الحوت الكبير. كاين لا بالين، كاين لا بالين بلو الحوت الازرق الكبير، لا بالين بلانش. دونك سا ديبون اش من نوع.
ديال لا بالين اللي كنهضروا عليها. دونك لا بالين هو اللي الحوت الكبير اللي كيكون في البحر، كاين اللي كيكون مزوق بالاسود والابيض، او كاين اللي كيكون ازرق على حسب النوع ديال الحوت الكبير اللي عندنا. لا فين اللي هو العرق، كيتسموا لي فين العروق ديال الجسم ديالنا. دونك لا فين اللي هو عرق، لا فين 13 13 13. Donc la baleine, la veine 13. La baleine, la veine 13. Donc on passe لهذا الصوت هذا كيتكون من او تي، او تي. دونك او تي كيتنطق اي حتى هو. باغ اكزومبل ان جوي، un jouet, un jouet. Donc un jouet هي لعبة. un jouet, un carnet, d'accord. un carnet هو الكارني مذكرة اللي كتكتب فيها أي حاجات بغيتيها، ذكريات ديالك كتكتبي فيها أي حاجة باش الإنسان ما ينساهاش. دونك مذكرة كتذكرك بشي حاجة كتكتبيها. un navet، un navet اللي هو اللفت. un navet، un robinet à son bord, un robinet. Donc je répète, un jouet, un carnet, un navet, un robinet. Un jouet, un carnet, un navet, un robinet. Le bonnet اللي هو القبعة. Le poulet الدجاج. Le bouquet اللي هو الباقة، تقدر تكون بوكي دو فلور، باقة الورد او اي نوع ديال الباقة. دونك لو بوني اللي هو القبعة، لو بولي الدجاج، اي لو بوكي الباقة، باقة الورد او باقة اي حاجة، باقة الشوكولاتة او اي حاجة من هذا القبيل. اذا اون باس. دونك هاد او كتكون مع عندها هاد لاكسون سيركونفلكس. دونك هاد لاكسون كتسمى سواء لاكسون سيركونفلكس ولا شابو، كتسمى حتى شابو حيت بحال الشابو هي على لا فويال او. دونك لا فونيتر، لا فونيتر. دونك لا فونيتر هي كتبرونونسا اي. لا فونيتر اللي هي النافذة. لا تيت الرأس. لا فيت اللي هي الحفلة، لا فيت. دونك لا فونيتر، لا تيت، la fête. La fenêtre, la tête, la fête. C'est bien. Une bête. Une bête يعني حيوان. Une bête. Un rêve. حلم. Un rêve. Une forêt. Une forêt. Donc une forêt هي الغابة أكيد. Une forêt. Donc une bête, un rêve, une forêt. Là, on va passer aux phrases. Donc, ma mère se promène avec mon frère près de la rivière. Je répète. Ma mère, أمي الأم ديالي ما أمي. Ma mère se promène تتجول se promène avec mon frère مع أخي. avec mon frère هي أخي، avec هي مع أخي près de la rivière بالقرب من النهر، بالقرب من النهر. Ma mère, je répète, ma mère se promène avec mon frère près de la rivière. D'accord? Près de la rivière. Mon père est très sévère. Mon père est très sévère. Sévère, une personne sévère هي une personne كتكون شديد أو شديدة، شديد التعامل ديالو شديد. Donc mon père أبي est très sévère. أبي شديد في التعامل ديالو. Donc mon père est très sévère. Ma mère se promène avec mon frère près de la rivière. Mon père est très sévère. D'accord? Elle allume la lumière, يعني كتشعل الضوء، la lumière. Ouvre le robinet, كتحل الصنبور. Et ferme la fenêtre, وسدات أو أغلقت النافذة.
Je suis prêt pour passer le concours. أنا مستعد لاجتياز le concours ou l'entretien ou المباراة. Ok, je suis prêt pour passer le concours. La maîtresse me dit de me taire. الأستاذة تقول لي أن يعني أبقى صامت. D'accord? Donc je répète. Elle allume la lumière, ouvre le robinet et ferme la fenêtre. Je suis prêt pour passer le concours. La maîtresse me dit de me taire. Je répète pour la dernière fois. Elle allume la lumière, ouvre le robinet et ferme la fenêtre. Je suis prêt pour passer le concours. La maîtresse me dit de me taire. اذا كان هذا هو الدرس ديالنا ديال اليوم. كنا شفنا اليوم يعني باش ندير لكم واحد ريكابيتولاسيون. كنا شفنا لا فويال او اللي فوق منها لاكسون غراف انها كتنطق بطرق مختلفه، سواء كتكتب حتى ب ا اي ولا ب او اي او بيان يعني او اكسون شابو او بيان او تي. دونك هاد الطرق كامله اللي كتكتب بهم يعني كيتبرونونساو عندهم لا ميم برونونسياسيون او نفس النطق. اذا وما كاينش واحد الفرق، هذا فقط خاص لا براتيك. الانسان ديما يعرف يكتب الكلمات. داكشي علاش لا ديكتي مهمه جدا في هذا في اي لغه. يعني الانسان يتعلم ضروري خص لا ديكتي باش يتمرن على كتابه الكلمات وما يغلطش في الكتابه ديالهم، تكون كتابه صحيحه. اذا نتمنى انكم كتستافدوا، هذه اول حاجه، وتكونوا يعني تطورتوا يعني بالنسبه للقراءه ديالكم في اللغه الفرنسيه. يعني كاين واحد التطور وكاين واحد وليتو ولا عندكم سهل انكم تبرونونسيو دي مو اللي ما كنتوش عارفين قبل او ما كنتوش يعني ما كانوش داخل لكم ريوسكم. دونك هذا هو ان شاء الله. نعطيكم موعد ان شاء الله في القريب العاجل في درس جديد في اللغه الفرنسيه. كنشكركم بزاف على الدعوات ديالكم، على التشجيعات ديالكم وعلى الكلام الطيب الذي دائما يثلج صدورنا. بارك الله فيكم ودمتم دائما في رعايه الله وحفظه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.